ህዝብ ትግራይ ሓገዝ ናይ ደጋ ሓይልታት ካብ ምጽባይ ወጽኡ ተወዲቡን ውሽጣዊ ዓቕሙ ተጠቒሙን ኣብ ምዕባይ ኢኮኖሚ ክሰርሕ ኣባላት ማሕበር ኣክስዮን ጠቅላላ ስራሕቲ ንግዲ ገዛና ይገልጹ። ኣብ ትግራይ ማሕበራት ብዙሓት ማሕበራት ይምስረታ ይኸስራ ይምስረታ ከምኡታ ዓይነት ተርእዮታት ኣለዎ። ማሕበረሰብና እውን ተሓቢርካ ምስራሕ ኣክስዮን መስሪትካ ዓበይቲ ትካላት ምውናን እውን ብዙሕ ዝለመድና ይኾነን ከም ባህልና ሓቢርና ንበልዕና ሓቢርና ንሰጥና ተጋሩ ካፍታ ሓቢርካ ምብላዕን ምስታይን ባህልና እውን ሓቢርካ ምስራሕ እውን ገዛና መርኣያ ገይርዎ ኣሎ። ተቆጻሪት ኮይነ ዝሰርሕ ነይረ ካዚ ግን በዓልቲ ዋና ትካል እየ ኣብቲ ዋና ትካል ድማ ዋና መተሓባበሪት ኮይነት ትርፋማ ናባዕለ ኢለሉ ንኖ ትካል ኮይኑ እየ ግንየዩ ነይኹና ካብ ተናፀል ኮይንካ ትሰርሕ ብሓባር ብዓለም ደረጃ ክትርኢ ከለኹ ብተናፀል ዝሓልፈሉ ውሑድ ሰብ ብማሕበሪ ብኣክስዮኒ ብሼር ካምፓኒ بطعم سفيح حفت زركب مالتي نجزيو من الوقت جنزب كأوصل لتوعله قلتيف كان عيد كذا كذا حكاز نجار خوني خالي ده حراجن بطعم تتكلم يا محبر أكسيون طلال سرحت نقدي جزانا أبكل التشحن 10 عامة مرات استتعيشن لعلي 500 أبالاتن لعلي 4 مليون بر كابيتال ونينو أبستفلا لعودتات النانتفا كم زركب أكايد سرحت محبر أيتا مبرهتهم هذا رايردوم تزنور التحساسبانا يكون عقمنا مورالنا كله أبتدخم له ساعات يجي تطايش التكال زي بين خاويها وكم زي الوقت بمرداء يو أتعيشنا يتكال زي تفلا عليه صراحة هستال غلطوا هستال عندك حنا قارن عملنا تشكر كرتي أفتن بيت مكتاب للتنخار أب كالت ناي لكينا ناي شكوار زتشرحت صراحتات صفح زولو عمن كساسنا نركب ذكر التور حطرح لعلي 30 مليون كابيتال بشير تشيطيو أبتي مدرخ استرخبو أمباسادر تقاي برها إذا محبر تقراي زلو هفتي بمليلاي أبروحان معالن مساعد لا أمو حسن إجاو مكبر كتسويعهم نتي ناي غزانا نقد سرحتي نتقراي نهزب تقراي بيستقم مقرن تمرحنايو فرياتو أب كل غبابي كسرح تقرنايو أنا كاب زحل مديوتاي بعلم درجة قعزيك خيري مالتي تقراي هفتا خنت تقيمنا ناي حزبنا نابرا ناي حزب تقراي مسع عدل أبز خبابي أرحاك خون خجبر ذل أصوات أو كله أي مالتي محبر أكسيون طال الله سرحت نقد جزانا كلا يسرع قبايون قدما يهوتوس أخيبون الساليتو